على الله، لكل حلقة انا بدي يخطفوني يعني. يلا خد لك. Willing to help us in this fight. It's only a matter of time before we take out John Seed and rescue Hudson. Don't you worry. ها نحن نروح لعند هداكي، مع انه قالوا لي انه بده يجي يخطفني، بس مثل اجري عم خطفك واجري سوا. بدنا نجي لهون.